بسم الله. تعالي بقى اعلمك يا حبيبتي، لما تكوني في مشوار وجايه مستعجله زي كده، تشوفي بقى عندك ايه في البيت تعمليه على السريع كده. انا لقيت الكام حبايه بطاطس دي، هقطعهم، هقشرهم الاول وهقطعهم وهسلقهم واركنهم على جنب. ودي حته لحمه مفرومه كده تعمل لها ربع كيلو مثلا. عملت عليها بصلايه مفرومه اهيت، وحطيت البهارات وهحطها تتعصج. هعمل ايه؟ وديت طماطم اهي طلعتها من الديب فريزر وحطيتها تاخد غلوتين كده علشان اضربها في الخلاط تبقى سهله. ادي اول اساسيات الاكله. خلصنا الاكله، بص في غمضه عين، مجرد ما بكلمكم بس كلمه واحده الاكل خلص. سلقت مكرونه سباجيتي وعملت صلصه بالثوم، واللحمه اللي عصقتها حطيتها فرقتها على الاطباق، والبطاطس اللي سلقتها حمرتها اهي زي ما حضراتكم شايفين، بتبقى طعمه قوي ولذيذه، وده ليمون مخلل. واكله سريعه ومستعجله وجميله، اتمنى انكم تعملوها وتقلدوها. والله جميله جدا. المكرونه دي بصوص البولونيز اللي هو صلصه بلحمه مفرومه كده، بيبقى لذيذ قوي. البطاطس دي لما بتسلقيها وتحمريها بتبقى حلوه قوي. وتعالي بقى اقلي كده قرنين فلفل حلوين كده يفتحوا نفسكم على الاكل زي ما انا عملت كده. اكل بسيط ولذيذ. ودي الصلصه هي اللي عملتها بالثوم، حمرت 3 فصوص ثوم في 4 معالق زيت، ورحت حاطه الطماطم المعصوره بعد ما صفتها، وبقت صلصه الطماطم الجميله. وادي اكلنا النهارده، وادي وجبتنا. يا رب يكون عجبكم. اتمنى تعملي لي لايك وتعملي لي متابعه. واتمنى كده في عندكم يا جماعه في جنب في هتلاقوا كده عندكم برضو مع التعليقات والحاجات دي في تقديم هدايا. دوسولي كده على اي هديه حلوه وابعتوها لي، حتى ولو ورده. اشكركم جدا. ما تنسوش بس اللايك اهم حاجه، والاشتراك. وتقولوا لي ايه رايكم. لو في حد عنده اي سؤال يتفضل، انا تحت امركم. ايه رايكم في الاكل الجميل ده؟ والله كان جميل ولذيذ وما خدش وقت، يعني حلاوته ان هو اتعمل بسرعه جدا. يلا بقى اترككم في رعايه الله وامنه. لا تنسوا ذكر الله والصلاة على رسول الله. سلام عليكم.